Yo واضح، مرحبا بيك في تونس. قولي لي نهار هذا نستنى فيه عندي برشا. ما كنتش نعرفك وقتها. وقتها كنا في ال lycée انا وياسين مغرومين على الاخر بال youtubeurs، خذينا caméra compacte وديما نصوروا سكتشوات هكاك على الطاير، عرفت، ونعملوا groupe. وقتها عملنا groupe privé على الفيسبوك وشلتنا كاملة نتاع ال classe قاعدة ديما تتفرج وتنبر واللي هو عيد الحب. بعد الباك جا رودا professionnel اكثر، يا اخي عملنا chaîne يوتيوب، خذينا appareil photo. شبيك شبك؟ ما نجمش نحصل العمر. فما حكاية عمري ما قلتها لك، اما وقيت باش تعرفها. الجفال ما يمسش يديك، لومو ما يتحطش على صوابعك، راك راجل. تابعونا برشا عباد ما بين 17 و 24 هما ال majorité. خذ ايدي، خذ ايدي.